السلام عليكم. المهم عندنا واحد الفيديو غيكون هربان الدراري و spécial، يعني الدراري هذا الفيديو هذا غادي يعطيكم ديال بصح الدراري. يعني الدراري غادي اليوم غادي نفتتحوا الدراري رسميا، غادي نفتتحوا الدراري serveur RP 100% مغربي الدراري. هاد ال serveur يعني الدراري غادي ندخلوا مع هاد ال RP الدراري، غادي نديرو بزاف ديال الحوايج وسط ال RP الدراري. غادي يكونوا الدراري كاع المرافق اللي على بالك، يعني FBI، صحافه، بوليس، بيتزا، تقدر تخدم في تاكو، تخدم في بيتزا، تخدم دير gang، يعني تقدر تدخل مع شي ربعة من ال gang، شي وحدة من ربعة الجانجات، يعني تقدر دير gang ديالك، تقدر اي حاجة بغيتي ديرها في هاد اللعبة هادي غديرها. يعني الدراري ما كرهتش يكون الدعم ديالكم الدراري وال support. يعني الدراري غادي بغينا نبداو واحد ال serveur الدراري RP يكون واعر الدراري، قوي واقف على رجليه. ومهم الدراري ال lien غنخليه لكم في ال description الدراري، واول تعليق الدراري بغيتكم الدراري كاملين تدخلوا لل lien ديال ال Discord، لان ال Discord راه باقي كنقادو فيه. الا كان عندك bro تقول لينا كاين واحد ال salle تما غادي تكتب لينا فيها الدراري، غادي تقول لينا خويا راه كنفهم في Discord، غادي نعطيك رتبة ال admin، تقدر تعاوننا في Discord بما سالينا. يعني الدراري الحد الجاي غادي نفتتحوا ال Discord ان شاء الله. المهم غتجي غتقصروا الدراري، غيكون الدراري هنا فين دخل دابا غيكون الحبس، نديروا الحبس الدراري هنايا. مهم غيكون الحبس الدراري، غادي داكشي غادي يكون هربان الدراري. كنقول لكم انايا من داك راسي كيكون هربان داكشي بالقوانين ديالو وكلشي ديالو، يعني قوانين ديالو هما اللي غادي نقولهم لكم دابا الدراري. غندير لكم القوانين، غادي نعاود لكم كلشي. المهم القانون الدراري غادي نقولوا لكم دابا، غنقرا لكم القوانين كاملة. يو المهم دابا غادي une fois كتدخلوا الدراري لل Discord كطلع القوانين السيفير الدراري، خاصك mais impossible انك تقراهم كاملين. وغادي يجي عندك واحد من les admins غادي يقول لك اجي انت راه انت خاصك تدخل الدراري وتدخل وتقرا لي هذوك كلشي الدراري. ومنين تقرا كلشي الدراري بحال غادي تقول لاخر راني قريتهم admin الدراري، une fois غادي يسولك واحد خمسة الاسئلة الدراري يعني ديال ال whitelist. غادي يعطيك الدراري badge ديالك، يعني badge ديالك الدراري غتولي تقصر به ال RP ديالك، يعني غيعطيك الرتبة، غادي يعطيك الدراري واش متوسط في الاختبار ولا غادي يعطيك الدراري. المهم غيعطيك badge يكون حافظ القوانين، يعني انت وسط ال RP الدراري بحال عندك la carte nationale، الا عندك بوليس غتوريها ليه. المهم الدراري غادي يسوك اسئلة بساطة الدراري، جاوبتي عليهم راك انت مقبول الدراري في ال serveur ديالنا. المهم الوقت غادي يكون الدراري من الدراري 8 الدراري حتى الصباح، يعني الدراري تقدر كل مهم من 8 كيكون ال serveur محلول بحال هاد الوقت دابا 8، بحال 8 دابا 8:30 كيتحل ال serveur. كيتحل ال serveur الدراري غادي تدخل ال serveur، غادي تدخل ياك ايوا غادي تدخل. المهم ال serveur غادي يوصلك، يعني غادي تدخل ال serveur غادي سميتو يوصلك ميساجات لعيبات غادي يسولوك حنايا الدراري وصافي وتقدر l'affaire. المهم اول قانون الدراري ما خاصوش يتخرق الدراري في ال serveur ديالنا، هي ممنوع تحمل السلاح في ال safe zone، يعني الدراري ما تقدرش تحملو في بلاصة الخدامة الدراري ولا في بلاصة الدراري في بلاصة سميتو ولا في بلاصة الدراري اي خدمة مهم، ولا في شي عصابة كاع من غير العصابة ديالك ما يمكنش لك منعا كليا الدراري تهز فيها سلاح ولا تقتل شي واحد ولا تعدى على بنادم، ممنوع لك تخرج تقدر تتعدى جو. مهم انتم الا كان بغيتو الدراري بغيتو القوانين كاملين تشوفوهم الدراري غادي نعط لكم الدراري هنايا غنحطهم لكم كاملين القوانين. المهم الدراري الا بغيتوهم الدراري ها هما غادي ها هما القوانين. المهم بغيتوهم الدراري وقفوا الفيديو وتقراوهم كاملين، ولا ما بغيتوهمش الدراري دابا دخلوا الدراري ال Discord وخذوهم. المهم pistolet ضروري الدراري ما كاينش من غيره الدراري اللي كيتهز في ال serveur. الا كنتي الدراري SWAT ولا FBI ولا كنتي شرطة بالي يمكن لك تهز سلاح اخر الدراري. المهم pistolet هو الواحد اللي كيهزو pistolet والباطاج، وماشي اي واحد كيدخل لل serveur وكيهز pistolet. gangster كيهز pistolet، البوليسي عنده الزرواطه، عنده سميتو البوليسي عنده الزرواطه، عنده ديك الطرازون، وعنده عنده ديك السلاح، عنده pistolet شاو. المهم مافيوزي عنده تو اسلحة كبار، ولكن ممنوع عليه انه يعطيهم شي واحد من. المهم ماشي gang. قبل ما تدخل ال RP الدراري، المهم قبل ما تحصل هاد السلاح راه غادي يكونوا الدراري مراقبين هنا هاد البلاصة هادي. المهم غيتبان لهم قتلتي بشي سلاح من غير pistolet وفي بلاصة من غير سميتو، غادي تبانا direct من ال serveur، غادي تكيتا. انا كنقول لكم في هادشي الدراري ما فيهش الضحك، يعني ممنوع الضحك كليا. يعني انا ما غاديش نضحك معكم في هادشي هذا الدراري، هادشي الدراري ممنوع عليكم الدراري. المهم انا قلتها لكم، شرحت لكم اش كاين. وثاني حاجة الدراري، الا كنت غنقول لكم الدراري، فاش تبغي تدخل ال serveur RP الدراري، غير ثلاثة الادمينات اللي مسموح لهم يدخلوا بكونطاتهم الاصليين باش يتمكنوا باش يصيفطوا لكم ال serveur. اما الدراري نتوما كاملين، الدراري كاملين كاع الدراري الجداد اللي باغيين يدخلوا الدراري لل serveur، غيقادو compte bot ديالهم، يحفظوا البيانات، ينشئوا حساب، ولا يكون عندهم déjà حساب ينشئوا حساب ويخليو كونتهم الاصلي، ينشئوا حساب، يدخلوا compte bot الدراري. يعني compte bot غادي تدخل ليه الدراري، غادي تاخد كلشي، يعني غادي تاخد سميتو، غادي تاخد pistolet، غادي الكود باش تعاون راسك بالفلوس. صافي الدراري، وغادي الدراري بحال الحياة الواقعية غادي تحطوا مثلا في النهار غادي نقاد لكم واحد ال salle، يعني الدراري غادي تحطوا سميتو، تحطوا محلات في ال serveur الدراري، غادي نقدم لكم في ال map، غتحل فيهم اللي بغيتي. تكتب لي خويا ماريو وخويا admin ولا developers، اللي بغيتي تسميني سميني. المهم غتاخدو الدراري، غتاخد داك المحل تقدر تشريه، نحطو مثلا 500 K، غتقول لي هاكا راه بغيت ناخد المحل، تحط اخويا بغيت نحطو ب 100 K، غتاخد عندي المحل. اش كتقول لي هاكا بغيت المحل، كتسابقوا عليه الدراري. الا مثلا كان معكم منافس وحط مع تا هو بحال في نفس الوقت ولا خدي، المهم اللي غياخدو قبل حتى في نفس الوقت الدراري غديروا عليه المزايده، ما بغيتيش غياخدو هذاك. المهم نتوما فهمتوا. المهم الدراري هادشي اللي كاين. كان الفيديو الدراري خفيف بزاف الدراري، ما تنساوش الدراري دخلوا الدراري الديسكورد ديالنا الدراري وتلتحقوا به. الدراري اللي كيفهموا في الديسكورد راه باغيينكم تما الدراري، وغادي تربحوا معنا، غادي نخلصوكم الدراري، ماشي غادي تخدموا فابور. ومهم تهلاو.